سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤلا، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سالك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤلا هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤلا هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله. هل من داع فأستجيب له. هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤلا، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله. هل من داع فأستجيب له. هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب كشاف الكروب. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من ينزل إلى عباده آخر كل ليلة وهو عنهم غني فينادي ويقول هل من سائل فأعطيه سؤله هل من داع فأستجيب له هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا وقف السائلون ببابه ولاذ الفقراء بجنابه. اللهم زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام وغرقنا في لجج المعاصي والآثام. فها نحن ببابك واقفون ولرحمتك راجون ولثوابك مؤملون ومن عذابك مشفقون. اللهم قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم يا قريب في علوه يا علي في دنوه يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا